سمي لي دوله، تحداك، سمي لي دولة واحدة في العالم اللي تمد le fichier national تاعها. ما كاش، ما كاش، لا الامريكان لا فرنسا لا السويد لا الدنمارك، ما كاش دولة تمد fichier national تاعها. سبحان الله، ما كاش. كاين ال fichier، من حقك تطالع على le fichier، بصح نمد لك le fichier تطالع عليه، تشوف le fichier. اسمح لي، اسمح لي، من حقك تطالع.